عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ ايوا الحمد لله على الرحمه ديال سيدي ربي، الحمد لله على امطار الخير، اللهم لك الحمد، الحمد لله. ايوا كنطلبوا ان شاء الله الله يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. وكنشكر كاع اللي دخل عندي اول مره ودار لي دار لي ديك البوطونه الحمراء سبسكرايب وفعل لي الجرس، كنشكركم بزاف بزاف. وكنشكركم على التعليق الزوينه اللي كتحطوا ليا في حقي، وعلى البصمات الزوينه اللي كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله كل الفيديوهات ديالي يعجبوكم، لحقاش راه كنعطيكم على الفائده والاستفاده، ما كنعطيكم شي حاجه ما كنجربهاش. داعش اللي كنعطيكم راه كله تجارب وكله ليه ان شاء الله المنفعه لكم، وكنتمنى ان شاء الله تبارطاجيو ليا هاد الفيديوهات باش تعم الفائده. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد جوج وصفات ديال اللفت البيضاء. ها هي جوج وصفات كنقسم لكم بالله، رائعين رائعين. هذه ديال الكحه ديال السعال، مجربه مليون في المية، ماشي 100%، مليون في المية. هذه كنديرها انا، كندير ديك الوصفه اللي كنت قلت لكم ديك المره ديال الحامض والماء الطايب والعسل، هذه حتى هي. وهذه ديال حتى هي ديال السعال ديال الكحه. راه ما نقول لكمش، المهم الوصفه الاولى اللي غادي نعطيكم ديال المهم اللفت البيضاء راه معروفه بزاف فيها ديال المنافع، فيها الفيتامينات معززه بزاف ديال الفيتامينات، فيتامين ا للبشره لتنقيه البشره وتصفيه ديالها، وفيها فيتامين سي كيعزز المناعه وكيصفي لنا الريه ديالنا. وراه معروف فيتامين سي راه من احسن ما فيتامينات في هذا الوقت دابا في هذا البرد، راه مزيان للريه. المهم انا هذا اللفت ها هو خلاص، انا حكيته. الوصفه الاولى ان شاء الله انا غادي نبدا معكم، انا غادي نحك انا هاد اللفت هاديه. المهم غير جربوها وعطيوني النتيجه، رجعوا عندي قولوا لي شنو كاين. راه ما نقول لكمش على هاد الوصفات اللي كنعطيكم. كنشكركم بزاف بزاف، وكنشكركم على التعاليق، وكتقول لي خلي دير لنا شي وصفه. انا ان شاء الله كاع اللي قلتها لي في التعليق ان شاء الله نديرها لكم. راه غير البرد هاد الايامات والشتا داكشي باش ما صورتش. البلاصه اللي ساكنه فيها ما نقول لكمش البرد كيكون عندنا، والثلج داير بينا في الجبال. راه البرد الموت ديال البرد، والحمد لله الحمد لله بهاد الشتا الحمد لله. المهم ها نتوما انا حكيتو. المهم انا غادي نفرقو النص مع جوج وصفات. ها هو النص الاول، غادي نفرق النص الثاني. غنعطيكم الوصفه الثانيه ديال الاسنان، راه كيبيض السنان ومفيد بزاف بزاف، كيحيد الكركيل الجير، راه مبيض. المهم هذا غادي نزيد عليه سميتو معجون الاسنان. هذا ديال سميتو ديال الكحه. غادي نزيدو على واحد السكر جهد، قياس معلقه ديال السكر كلاصي هانتوما، ولا سكر سنيده ولا العسل اللي عجبكم. المهم انا هذا السكر كلاصي اللي كندير فيها، ولا سنيده ولا الا تيبغيو لكم الوليدات ياكلوا هكا راه من الاحسن، ولكن خليوه حتى الليل حتى يبغيو ينعسوا في الليل. عاد ديروا ليهم هانتوما معلقه ديال هذا سميتو ديال اللفت مع معلقه ديال السكر كلاصي، وزيدوا عليه حتى العسل الا هكا، وعطيو ليهم. الا كيبغيو لكم هكا اللفت هكا ياكلوها.
راه زوينه ما كيبغيوها ليكمش. المهم ها هو الماء ديالو، انا صفيتو ها هو، نعطيوه يشرب هذا الماء هذا. ها تيبغي ينعس تيبغي ينعس. كنقسم لكم بالله واخا تكون الكحه عنده مجهده كتنعس، غادي ينعس مرتاح. انا قلتها لواحد صاحبتي اتصلت بيا بالتليفون قالت لي ولدي كحه ما كتخليش مسكين 3 ايام هذه ما كتخليه. قلت لها عليك بلفت حكيها وخليه تيبغي ينعس، ديري لي سكر كلاصي وعصريها وخليه تيبغي ينعس وعطيها لي. كنقسم لكم بالله الغد لي صونات عليا قالت لي ولدي نعس. لا الحمد لله. قلت راه ما عطيتك شي وصفه مني. قالت ولدي نعس، قالت الكحه ما جاتوش كاع، قالت الحمد لله. المهم ولا تيبغيو ياكلوه لكم هكا من الاحسن هكا، وزيدوا معاه شي د العسل الحره ولا عطيو لهم ولا. المهم انا كندير غير هكا مع السكر كلاصي. وهذا الشيء هذا الا ما بغاو لكمش الوليدات ياكلوه كلوا نتوما، راه زوين. انا كيعجبني اللبس. انا والله العظيم الا كناكلها هكاك خضره، ملي كنكون نقيه كنبغي نديرها في الطعام كناكلها هكاك في كسكسو، كناكلها هكاك خضره كتعجبني اللبس عزيزه عليا. المهم هذه هي الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه غادي تشدوا معجون الاسنان. المعجون اللي عندكم ماشي ضروري يكون ماشي ضروري هكا. المعجون اللي عندكم ماشي ضروري يكون نيت هذا ولا. غادي تخلطوه هكا هكا وتبقى تحكوا بها سنانكم. والله العظيم الا واحد السيده اللي كان الا قالتها ليا الا معتبر رائع رائع رائع. حتى كيبيض السنان كيحيد الجين. وداوموا واحد 3 ايام غادي تبان النتيجه ان شاء الله. المهم هذه هكا وديروا هكا ها وتبقى تحكوا السنان. وحاولوا ما امكن شي تتبعدوا على اللحم ديال السنان. راه هي كتخرج على اللحم كتاثر عليه، كيهرب اللحم على السنان وكيوليو ديك الرائحه كتقولوا مناش راه من اللحم اللي هرب على السنان. المهم هاد الوصفه هذه ديال اللفت مع المعجون راه كتحيد حتى الرائحه وكتنقي وكتصفي. ما نقول لكمش كي كيوليو السنان بيضين. جربوا داوما واحد 3 ايام وتشوفوا النتيجه ان شاء الله وردوا عليا خبر. المهم هذه ديال تبييض الاسنان. وهذه ما نقول لكمش البنات كنقسم لكم بالله الى 1,000,000% مجربه وناجحه. غير جربوها ان شاء الله. هانتوما مع السكر كلاصي ولا بغيتو تزيدوا حتى واحد شي ديال العسل زيدوه. من الاحسن هكا ما بغاو لكمش هكا الوليدات ما بغاوش ياكلوها صفيوها ليهم. ها هي صفيوها ليهم ها الماء ديالها وعطوه لهم يشربوا. بغيتو تزيدوا عليه واحد المعلقه صغيره د العسل زيدوها وعطوهم يشربوا. نتوما كلوا هاد اللفت هذه راه زوينه والله العظيم. هي كتشتي حتى البشره تتعطي واحد النضاره للبشره. فيتامين ا راك عرفتو معروف للبشره، وهي فيها فيتامين سي. فيتامين سي راه معزز كيدير المناعه بزاف وكيحمي الريه ديالنا من هاد البرد. دابا بزاف الفيتامينات. المهم هنا درت معكم انا هاد الوصفات هادو. هانتوما الفيتامين، هانتوما السعال ولا الكحه راه مخيره والاسنان. هانتوما كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفات هادو ان شاء الله يعجبوكم. اللي بغى يدير سكر كلاصي يديرو، اللي بغى يدير سنيده السكر الخشن يديرو هذا السكر. المهم انا ان شاء الله درت لكم هاد الوصفات هادو. كنتمنى ان شاء الله الوصفات يعجبوكم وشكرا لكم بزاف والله يخليكم عليا. راكم كتشجعوني راكم كتحفزوني. كنتمنى ان شاء الله كل فيديوهات ديالي ان شاء الله يعجبوكم وكنتمنى ان شاء الله مزيدا
من الفيديوهات بكم ان شاء الله باش غادي نكمل بكم ان شاء الله باش غادي نستمر. وشكرا لكم على خدمتكم عليا، وما تنساوش ديك البصيمه الزوينه فضل وليس امرا. يلا البنات شكرا لكم على خدمتكم عليا، شكرا. يلا.